هنا ترى خبزونا بي خبزك خبز لعباس هات تلاقى خبزك. وهم ظبطك شنو؟ اريد ربع. ربع؟ روح لابوك الفقر يعطيك ربع. ويا رايح. شنو هالوسخ؟ كلها نرجع مرقد. ابويا ابويا اعطيه ربع واقول لك سر. خلنا نشتري نروح نعالج. لا لا ابويا اعطيه هات اعطيه ربع واقول لك سر على. شنو؟ قل لي. وين ها؟ وانا عارف شنو الواحد. انا رايح. هذا ابوي شو اسوي؟ هذا الواحد. شنو هذا؟ اليوم اطيح الوسخ كله. رجع مقل. شنو الحين؟ زين اوه كريستيانو راح يجي للعراق. ترجع مقل. الوسخ. تغطين عليه. ابويا امشي خلصت من ابو جعمقه. ما.